السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم في درس جديد. درس مازالين حنا في الدرس ديال لي ليميت، واليوم ليميت دي فونكسيون كومبوزي. واللي ما تعرف شنو هي لي فونكسيون كومبوزي، لا اون فونكسيون مثلا اف دو اكس، هذه اون فونكسيون مثلا اف دو اكس هي اكس او كاري، و اون اوتر فونكسيون جي دو اكس هي رacine دو اكس. ياك لا فونكسيون دو فونكسيون كومبوزي هي كي تنقولوا اف دو جي دو اكس. اذا هادو دو فونكسيون كومبوزي. كي تنقولوا ليميت دو فونكسيون هي هذه تتكتب هكا او تتكتب اف رونجي. ياك كي تنقولوا ليميت دو اف دو جي دو اكس تنكتبوها هكا، ليميت كون اكس تون فيغ 4 مثلا دو اف دو ياك جي دو اكس. هي شنو هي الاف ياك دو لا ليميت كون اكس تون فيغ 4 دو جي دو اكس. شنو لاحظتوا؟ تناخدو لا ليميت ماشي لا فونكسيون اللي جايه الاولى، تنديروها في لا فونكسيون اللي تاليها اللي هي كومبوزي مع الثانيه ديال الجي مثلا. فهمتوا؟ اذا تنديروا الليميت ديال اللي هو ما بين القوسين، يعني هو الاكس الكبيره اللي بغينا نقولوا كانها اكس كبير، هذيك الاكس هي الليميت ديالها. فهمتي؟ تنديروا الليميت ديال لا فونكسيون كومبوزي ديال الليميت ديال جي دو اكس. وطبعا غادي نخرجوا جي دو اكس بوحدها، جي ليميت دو كون اكس تون فيغ 4 دو جي دو اكس، ياك اللي هي ليميت ايغال، خلينا هنا هكا ولا نكملو هنا احسن، خلينا نكملو هنا احسن. اذا هي ليميت كون اكس تون فيغ 4 ديالاش قلنا شنو هي؟ قلنا جي دو اكس هي راسين هي راسين، انا قلبتهم، هي راسين دو اكس. هي راسين دو اكس، لا هي هذيك، هي راسين دو اكس، هي ليميت دو كون اكس تون فيغ 4 ديال راسين دو اكس ايغال ليميت كون اكس تون فيغ 4 دو راسين. غادي نغومبلاسيو اكس باغ لا فالور اللي معطيانا اللي هي راسين دو 4، ياك. اذا هي تتعطينا شنو هي الليميت ديال راسين دو 4. اذا هي تتعطينا كي تنقولوا ليميت دان نومبر حتى هو داك لو نومبر، ياك، والراسين دو 4 هي 2. اذا لو ريزولطا ديال ليميت دو x كون x tend vers de f de g de x quand x tend vers 4 ديال racine de 4 ولا ديال 2. فهمتي؟ الرacine de 4 هي 2، اذا هي 2 ودابا شنو غادي ناخدو نكملو. هذا قلنا باللي f غنكتبوها هنا عاوتاني f de la limite quand x tend vers 4 ديال 2، ياك دو 2. قلنا شنو هي غادي تعطينا f de 2، هي f de 2 بما ان الليميت كون x tend vers 4 de 2 هي 2. اذا هنا تنغومبلاسيو هذه باغ لا فالور اللي جبرناها هي 2 وتتعطينا f de 2. و f de 2 شنو هي باغ ديفينيسيون اللي عطاوها لنا هي x au carré. اذا f de 2 قلنا هي 2 au carré هي اللي تتعطينا 4.